سلام زينات، ان شاء الله تكونوا بخير. كيفاش راكم؟ كيفاش راكم مع رمضان؟ كيفاش راكم تجوزوا فيه؟ انا الحمد لله جاز عليا الحمد لله. déjà اليوم 5 ايام، الوقت راه يجري. قالوا لنا بلي رمضان هذا ما نشفاوش عليه، والله غير جاز vite vite. هنا شاركت معكم، كنت درت خبزه moule، قلت نوريكم la décoration. Normal moule كيما اي moule نديروه، فيه 6 بيض، كاس حليب، كاس سكر، و زوج، 3 la levure، وفارينة عيني ميزاني، والله ما درت الكيل. نخلط السكر والبيض، ممكن نزيد زيت الحليب، ومن بعد نزيد الفارينة. والفارينة normalement تدي حتى قريب 3 كيسان، و3 la levure، نغربلوهم غير بال fouet، ندهنو ال moule تاعنا بالزبدة ونديروه في الكوشة يطيب. كي يطيب انا درت له كاس crème fraîche مع 150 غرام شوكولا، ودرتها من الفوق وديكوريتها بالمكسرات. وهنا كنت راح نطل نهني الوحدة جات من العمرة، كنت درت لها هذا ال box وهذاك الكاطو. ذاك الكاطو تصيبوه normalement كامل، كنت دايرته بارطاجيتو معاكم déjà normalement في العيد تاع العام اللي فات. كاطو ساهل. هنا جيتكم بوصفة كريات الطاقة، واحد الوصفة شوفوا بزاف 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 بنينة، وبزاف بزاف دير الطاقة لولادكم، سواء كيكونوا في الاختبارات، سواء عندكم الباك، سواء عندكم BEM، كيما دوكا في رمضان تسحروا بيهم، بزاف بزاف شابين. واش عندي؟ عندي كمية من التمر، كمية معينة واش كان عندكم في الدار، نقيته غسلته ونقيته، ودرت كمية تاع الجوز، كانت عندي شوية جوز، ودرت هذا الشوفان مخلط ب pépites de chocolat وبالزبيب، تشروه عند normalement في les grandes supérettes. لا ما كذبنيش ربي، دير شغل واحد ال sachet تاع 250 يدير 90,000 ولا 80,000. وزبدة الكاكاو، شوف زبدة الكاكاو كاين اللي يحب يخدمها في الدار، سواء شريتها انا شريتها طالعة. Sinon تحبوا تخدموها، حمصوا الكاوكاو تاعكم مليح وطحنوه وهو سخون، هو من الفوق ديروه في l'hachoir تاعكم وطحنوه، تجيكم زبدة الكاكاو. Sinon انا شريتها، انا درت زبدة كاكاو، درت مغرف زبدة normal، مغرف عسل، وشوفوا كيفاش خرجوا. وتحبوا ديروا له جنجلان محمص، تحبوا ديروا له بذور الشيا، تحبوا دوك نتوما واش راكم حابين تزيدوا له. انا درت كان عندي شوفان هذاك المخلط déjà فيه زبيب، فيه pépites de chocolat، فيه شحال من حاجة، والتمر والجوز، خلطهم كامل وليمتهم بزبدة الكاكاو. تحبوا تليموه بالشوكولا، بصح الشوكولا يعني ماشي صحية vraiment، وانا باش ياكلوه ولادي غلفته بالشوكولا. كانت وصفة ولا أروع. كنت درت سهرة بارطاجيتها معاكم، كنت salade de fruits هذيك و la pâtisserie مشرية من برا ماشي انا درتها. كانوا عندي دارنا في هذاك النهار، قلت على نبارطاجي معاكم normal سهرة خفيفة كما يقولوا. هنا نروحو جيتكم بوصفة les tartes pâtissières. هنا عندي عجينة واحدة ودرت crème citron و crème pâtissière، درتها aux fraises. وش فيها العجينة تاعي؟ فيها 125 غرام زبدة، زوج مغارف زيت، نص كاس سكر، ورشة ملح، وحبة بيض، و la vanille bien sûr، la vanille ولا zeste de citron. انا درت la vanille ودرت zeste de citron. خلطتهم مليح غير بيدي ولا بال fouet، ما استعملتش ال batteur، اللي حاب يستعمل ال batteur ماشي مشكل. وزدت لهم زوج كيسان وكاس غير ربع فرينة، ça veut dire 3 كيسان، الثالث نحو منه ربع un doigt فرينة، ومغرف صغيرة خميرة كيميائية، مغرف صغيرة خميرة كيميائية، ونخلطهم مليح. وما ننساوش دائما الفرينة نغربلوها، والسكر اللي نديروه مع الوسمو sucre glace ماشي sucre cristallisé. نخلطوهم مليح. نعاود لكم العجينة، عندي 125 غرام زبدة، زوج مغارف زيت، نص كاس سكر glacé، ورشه ملح، وحبه بيض. نخلطوهم مليح، و la vanille bien sûr ولا zeste de citron. نخلطوهم مليح ونديرو زوج كيسان، والثالث نحولو صباع فرينه. Normalement تجيكم سوا سوا الفرينة، الا خصت تكملوا هذاك الربح، parce que كاينه فرينه تشرب، كاينه فرينه ما تشربش. ونديرو على راس المغرف la levure. نديرو العجينة تاعنا تريح في الفريجيدير نص ساعة باش متهبلناش، ومن بعد كي نفتحوها تجينا ساهله. نديروها في فريجيدير ونروحو les crèmes تاعنا نوجدوهم. La crème تاعنا واش فيها؟ شوف فيها 500 غرام تاع حليب. بصح هذه شوفوا 500 غرام تاع حليب تفدلكم، لازم لكم moule يكون شوية كبير. انا هنايا هذا ال moule تاعي قسمته على زوج. المهم انا نعطيكم تاع 500 غرام وانتم دبروا راسكم. عندنا 500 غرام حليب، كنت déjà عطيتها لكم la crème pâtissière في la charlotte اللي درتها برك. وشنو هي la charlotte؟ درتها بالشوكولا، هذه نديرها ب la chantilly. نديرو 500 غرام حليب، نديرو معاهم 3 مغارف سكر، نخلطوهم مليح ونديروهم فوق النار يسخنوا. وثلاث مغارف سكر الاخرين نديرو معاهم في récipient، نديرو 3 مغارف سكر الاخرين، ونديرو زوج حبات بيض وثلاث مغارف ومغرف la vanille وقرصه ملح وربع مغارف كبار مايزينا. نخلطوهم مليح ونزيدو لهم هذاك الحليب السخون. انا للبنه درت مغرف noix de coco باش تعطيني goût واحد اخر، درت مغرف noix de coco. نخلطوهم مليح، غير نعاودو نرجعوهم فوق النار، غير تعقدنا la crème تاعنا نديرو لها مغرف زبده، واحد 50 غرام زبده، يعني ما يعرفش انه مغرف زبده، ونديرو لها papier film en contact ونديروها في الفريجيدير. ونروحو للعجينه تاعي. Normal فتحت العجينة تاعي درتها في ال moule. وشنو قبل ما نطيبوها نديرو واحد ربع ساعة في ال congélateur باش ما تحبطناش، نديروها ربع ساعة في ال congélateur. هنا نروحو la crème citron تاعنا. La crème citron تاعنا واش فيها؟ فيها 120 غرام سكر، يحب يزيد 20 غرام سكر ولا على جال القروصيه، parce que تجي شوية قاصه ديال la crème au citron. انا نحبها هكذاك. شوفوا 120 غرام سكر، 150 غرام عصير الليمون، وثلاثة blancs d'œufs، ثلاثة صفار بيض وزوج حبات بيض، ثلاثة صفار زوج حبات بيض. هنا ما بان لكمش في التصاور، ثلاث حبات بيض ثلاثة صفار وزوج حبات بيض، والاخرين نخدموا بهم la meringue البياض. نخلطوهم بال batteur حتى يذوب السكر ونديروها تعقد فوق النار. وكي نشوفوها بدات تعقد نزيدو لها 100 غرام زبده، هذه la quantité تجينا فيها 100 غرام زبده. نخلطوها مليح ونغطو ال film alimentaire، نغطو بال film alimentaire en contact ونديروها في الفريجيدير تريح. من الافضل les crèmes تخدموهم واحد كيما نقولوا ليلة من قبل ولا نص نهار تاع الصباح ولا باش يجوكم باردين كي تخدموا العجينة تاعكم. بعد ما درت العجينة تاعي في ال congélateur ربع ساعة وجبتها طيبتها، شوفوا كيفاش طيب لي، ما تحبطليش كامل في الاطراف. رحت جبت كاس شانتيي ودرت له نص كاس ماء، كاس شانتيي بنص كاس ماء. انا ما نستعملش الحليب على جال باش ما يدورش، نستعمل الماء لازم يكون بارد. نطلعوا la chantilly تاعنا مليح ونخلطوها مع la crème الاولى اللي درناها تاع الحليب هذيك. شوفوا كيفاش جينا واحد la crème، واحد البنه قد ما نقول لكم بنينه ما تامنوش، بزاف بزاف تجي بنينه. هنا ديكوريتها ب la fraise، قطعتها هكا بالطول، ديكوريتها صاير داير ب la fraise. ورحت la meringue تاعي. La meringue تاعي واش فيها؟ كل 30 حبه، كل حبه بيض تلاقيها 30 غرام سكر، كل حبه بيض تلاقيها 30 غرام سكر. Ça veut dire انا كانت عندي ثلاثة blancs d'œufs ما زدتش عليهم باش ما نرميش jaune d'œuf وما نروحش الخساره، درت غير صاير داير décoration برك. Ça veut dire ثلاثة blancs d'œufs جاتني 90 غرام سكر، ودرت قرصة ملح. نطلع مليح بياض البيض، ومن بعد كنبدا نرمي له السكر على ثلاث دفعات، ça veut dire 30 30 30. نجي هكا نديرو بالمغرف حتى نكملو الكمية تاعنا. ودينا la meringue حتى شغل دير هذيك bec d'oiseau، هذيك شغل منقار زوج كي نطلعو شغل تطلع معنا هذاك المنقار باش نعرفو بلي la meringue تاعنا نجحت. نقلبو bien sûr ال récipient تاعنا la meringue ما طيحش، نعرفو la meringue تاعنا نجحت. نديروها في poche à douille ونبوشيوها فوق la crème citron، وهذه هي. ونعاودو اللي يكون عنده chalumeau يواسيها يحرقها غير من الفوق، اللي ما يكونش عنده يحبطها كامل لتحت ويشعل لها الكوشة غير من الفوق ويخليها تتجمر. يعني وصفات ساهلين ورمضان كما نقولوا ماشي غاليين ولا اقتصاديين، حاجة سهلة متوفرة كامل في ديورنا. ان شاء الله برك يكونوا نالوا اعجابكم. ما تنساوش ديروا les j'aime وديروا les partages ودعموني شوية parce que التفاعل راه ناقص بزاف، وانا والله راني متعبة معاكم صح، malgré tout راني نغيب شوية mais الله غالب، والله غير ظروف، كل واحد عنده ظروفه. Mais ان شاء الله باذن الرحمن عندي وصفات شابين نشاركهم معاكم هنا في هذا رمضان. ان شاء الله ربي يقدرني برك وندير المونتاج. عندي des vidéos mais ال montage هو شوية واعر، ياخذ شوية وقت. وكم تعرفوا رانا في شهر المغفرة، شهر التوبة، شهر الغفران، شهر لازم نستغلوا الوقت تاعنا كامل في قراءة القرآن والتسبيح والصلاة والدعاء، وشغل نكرسو الوقت تاعنا نديروه ماشي شغل أعظم، هو أعظم شهر هو عندنا شغل واحد في السنة، باش نروحو ندخلو كوزينة وما نخرجوش شوية. واحد يعطيك شغل واسمو قيمة ربي سبحانه، نعطولو شغل وقت نصلو فيه، نقراو قرآننا، إن شاء الله ربي يقدرنا. رانا كيما نجاهدو في النفس تاعنا وربي يقدرنا. إلى اللقاء.